النسيان القاتل وضعف الذاكرة بعد الإصابة بكورونا ومتلازمة ما بعد كورونا. ما هي الأسباب والمسببات وكيف نقوي الذاكرة بدون أدوية؟ معقولة يا دكتور؟ معقولة، وتابع الحلقة. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدينا الجدد، معكم دكتور فراس العلي يحييكم. انا ما كنتم في الحلقة السابقة تكلمت عن موضوع مهم جدا لا يتحدثون عنه لأسباب معروفة لديكم، ولكن من واجبي الإنساني والمهني أن أتحدث عن هذه الأعراض، أعراض تصيبنا بعد إصابتنا بكورونا. وحتى في عام 2025 الناس في دوامة كبيرة ومن تشخيص إلى تشخيص لكي يتخلصوا من مشاكل وأعراض يومية يصابون بها ولا يوجد لها حلول. فأحاول قدر الإمكان التكلم عن هذا الموضوع في سلسلة من الحلقات التي سوف أتكلم عن هذه الأعراض وعن الحلول التي تساعد الناس وكيف تخلصت أنا من هذه الأعراض. في الحلقة الماضية تكلمت عن الأعراض كاملة، أهم الأعراض. طبعا يوجد أعراض كثيرة جدا، ومن خلال تعليقاتكم تؤكدون على وجود هذه الظاهرة والتي ليس لها حل، وخاصة كثير منكم كتب لي تعليقات بالنسبة للنسيان، ضعف الذاكرة. فاليوم خلينا نتكلم عن ضعف الذاكرة، وإن شاء الله ننطي معلومات الأسباب والحلول. وفي الحلقة القادمة بإذن الله تعالى سوف أعطيكم حلول تطبيقية لمساعدتكم على التخلص من هذه المشكلة وتقوية ذاكرتكم بطريقة سهلة ومجانية وبالبيت، عن طريق تقوية تمرينات تقوي الدماغ، عمل الدماغ، وظائف الدماغ، وتمرينات للعضلات المسؤولة عن التروية، وطبعا تمرينات أخرى لكي تنطي فائدة كبيرة للجسم بإذن الله تعالى. ولذلك أرجو متابعة هذه الحلقات. خلينا نتكلم اليوم عن النسيان. ما هي الأسباب ضعف الذاكرة والنسيان بعد إصابتنا بكوفيد؟ طبعا التهاب الجهاز العصبي المركزي، وأهم شيء صار عندنا التهاب الدماغ. عندما يصيب الدماغ الالتهاب يؤثر على الخلايا العصبية ويؤثر على وظائفها. هذا يؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا، لأن في الدماغ مراكز مخصصة للذاكرة لأشياء كثيرة، ولكن يوجد بالنسبة للذاكرة موضوعنا اليوم يوجد مراكز كثيرة. وعلى سبيل المثال وبطريقة سريعة، عندنا مركز يدعى بالعربي الحصين أو الهيبوكامبوس. هذا مسؤول عن تحويل المعلومات الجديدة اللي احنا ناخذها، يحولها إلى ذاكرة طويلة الأمد. أي شيء تشوفه تحب حتى تدرس دراسة شيء لكي تتذكروا فيما بعد، هذا السنتر مسؤول عنه. في إحدى المصادر الأخرى أو المراكز الأخرى اللوزة الدماغية، هذه المنطقة أو هذا السنتر مسؤول عن الذكريات العاطفية والمشاعر، ويخلي لنا هذه الأمور كلها نتذكرها فيما بعد. يعني أشياء عاطفية، صدمات، حزن، هاي الأمور كلها هاي متخصصة بها هذه المنطقة. ويوجد منطقة مهمة جدا وهو بالعربي يدعى المهاد أو التلامس. هذا المركز عبارة عن حلقة وصل بين مراكز مختلفة كثيرة موجودة، ما حاب أعددها لكي لا نطول الفيديو. عند الالتهاب شو يصير عملية تخريب لهذه المراكز، وعملية عدم قيامها بوظائفها بطريقة صحيحة، وهذا يؤدي إلى ضعف الذاكرة ونسيانها. طبعا هذا الشيء له تأثير كبير، وخاصة أثناء الجائحة وأثناء المرض. ولكن المشكلة أخواني الكرام تكمن في النقطة التالية والسبب الثاني، وهو نقص الأكسجين أو نقص تروية الدماغ. وحط لي تحتها 10 خطوط حمراء، وخلنا نشرح بطريقة سريعة، تحملوني، لكن أحب أوصل لك الوعي لتكون لي صدقة جارية. يعني ادعوا لي، ما أريد منكم شيء. المصيبة تكمن هنا، المصيبة تكمن أنه نقص وصول الأكسجين للدماغ. وطبعا أثناء كورونا وبعد كورونا الدماغ، مو بس الدماغ يعاني من نقص الأكسجين، جميع أجهزة الجسم تعاني من نقص وصول الأكسجين من خلال الدم لهذه الأعضاء والأنسجة.
طب وين المشكلة؟ خلينا نتعرف عليها بطريقة سريعة. هسه في بداية الكورونا الهجوم الأساسي القصف كان وين؟ كان على الرئتين، على الجهاز التنفسي. بس الجهاز التنفسي وهو الرئتين. طيب ليش قصفت الرئتين؟ لأن الرئتين هي عبارة عن مصنع اللي يزود الدم بالأكسجين. فعندما هذا المخزن وهذا المصنع ما يعمل بطريقة صحيحة أو يكون متعب يعني منهك، فما يقدر يقوم بوظائفه. لهذا عندنا مشكلة بتزويد الدم بالأكسجين. أوكي، هذه نقطة وهذه مشكلة كبيرة. النقطة الثانية، عندنا زيادة تخثر الدم. كورونا تعمل على زيادة تخثر الدم، زيادة لزوجة الدم، يعني الدم يصير ثقيل. وإذا صار الدم ثقيل فتكون حركته بطيئة، يعني صعوبة حركة الدم. مثل ما ذكرت دائما في بعض الحلقات أنه لكل محرك في السيارة له لزوجة معينة للزيت، فإذا تغير لزوجة الزيت على محرك السيارة تخرب الأجزاء الأساسية من المحرك. هذه نقطة مهمة. عندنا أول شيء مشكلة الرئتين، ما صارت تزود بكميات كافية الأكسجين للدم. الدم ثقيل الحركة، عنده زيادة وزن، يلهث، ما يقدر يتحرك. والنقطة الثالثة والمشكلة الثالثة هي إصابة الأوعية الدموية والشرايين. أثناء كورونا الشرايين تأذت، الأغشية للشرايين تأذت. يعني خلينا نشبه الشريان مثل الأوتوبان أو الأوتوستراد، الطريق السريع المعبد الملس اللي السيارة تمشي عليه بطريقة سريعة. ولكن بعد كورونا وأثناء كورونا صار الطريق هذا مثل الطرق الريفية في المناطق النائية، مكسر كله، فحركته تكون بطيئة للسيارة. فعندنا 3 نقاط. الرئتين ما قاعدة تزود الدم بكمية كافية من الأكسجين، نقطة. النقطة الثانية، عندنا لزوجة الدم ثقيل، الدم ثقيل ومتخثر، والطريق الأوعية الدموية ليست معبدة. هذا يؤدي إلى تشكل الجلطات الصغيرة وتخثر الدم في جميع هذه الأوعية الدموية، وبهذا يصل دم بشكل قليل إلى الدماغ. والمشكلة مو هنا، احنا تكلمنا أيضا مو بس هذه المشكلة. المشكلة الأخرى أنه يصيب الجسم شد عضلي غير طبيعي، والكثير منكم يعانوا منه، يقول لك دكتور أنا أشعر نار بجسمي وشد عضلي وما أقدر أتحرك وما أقدر. هذا الشد العضلي وزيادة على التهاب الأعصاب، فهو خليط من التهاب الأعصاب بشكل عام في الجسم والتقلصات والشد العضلي الرهيب. هذا يؤدي إلى عدم وصول الدم بكميات كافية للدماغ، وهذا يؤدي إلى نقص حاد بالأكسجين اللي يوصل للدماغ. وبعدها أنت تقول أنا ذاكرتي ضعيفة وأنا عندي نسيان. سوف نتحدث عن التمارين الرياضية والحركات اللي ممكن تعملها بطريقة بسيطة وتساعد نفسك بهذه المنطقة إن شاء الله في الحلقة القادمة مع تمارين للدماغ لتقوية الذاكرة. طيب خلينا نتكلم عن الأشياء. طبعا هذه الأمور اللي عددتها تزيد الجلطات في الدماغ، السكتات الدماغية. كثير منا، ومو بس الدماغية والقلبية، الكثير منا شاهد ويلاحظ أنه شباب في مقتبل العمر يصابون بالجلطات بدون أسباب معروفة. هذا السبب اللي أنا أشرح لك إياه، وللأسف الكثير لا يتكلمون عنه. خلينا نتكلم بطريقة سريعة أخرى عن الأشياء اللي تزيد مشكلة النسيان وضعف الذاكرة. أول شيء عدم الحركة، يعني ظل قاعد خمول ما تتحرك. الجسم هو يعاني أصلا بعد كورونا من عدم الضخ الكافي للدم، وانت قاعد ورا الكمبيوتر، فيزيد حتى الشد العضلي، ولذلك عليك بالحركة. هذا كل شيء راح نتكلم عنه بالحلقة القادمة، لكن بطريقة سريعة أنطيكم حلول. ثاني شيء الاستعمال المفرط
للأجهزة الخلوية وللكمبيوتر وجميع هذه الأمور، لأن هذا يشد من تركيزك، وخاصة من بعد تقدم بالعمر. يعني الناس اللي فوق 50 إذا أنت طول اليوم قاعد على التليفونات وعلى الكمبيوترات وهاي الأمور كلها، فهذا يشتت تركيزك ويسحب منك يعني طاقة كبيرة، وهاي الطاقة مفيدة لذاكرتك. فمع العمر والتقدم بالعمر، وخاصة إذا عندك مشاكل بالتروية، هذا يزيد الطين بلة. ثاني شيء التدخين، عادات سيئة. التدخين إذا أنت تريد توصل، هو الأكسجين أصلا ما واصلك، وأنت تزيد التدخين وأرجيلة ونرجيلة وتدخين وهاي الأمور كلها، فهذا الشيء ما راح يفيدك بتوصيل كمية كافية من الأكسجين لدماغك. طب تقول لي دكتور ما راح أقطع أنا التدخين ويصير اللي يصير. أوكي، إذا ما تقدر تقطع التدخين على الأقل خفف من التدخين. يعني ما تدخل لك باكيت 20 سيجارة، دخل لك 10 سيجار، خفف من التدخين. النقطة التالية التوتر والقلق وجميع هذه الأمور ومتابعة الأخبار السلبية. تقول لي دكتور احنا عايشين في عالم كله سلبيات ومشاكل وحروب ومصائب، واحنا كلنا يعني موجودين في هذا العالم ونشوف هذه الأمور كلها. انت اخي الكريم ما راح تقدر تغير شيء اذا انت قاعد تتابع الاخبار السلبية في كل العالم 24 ساعة. يعني اعرف انا ناس تقعد على البثوث للقنوات البث المباشر ويقعد يشوف هذه المصائب ليل نهار. هذا يؤثر سلبا على الذاكرة، لأن أنت تستعمل طاقتك، تستعمل يصير عندك ستريس، هذا يسوي ستريس ويسوي شد عضلي وجهد عصبي، هذا يؤدي إلى ضعف الذاكرة. محاطتك بالأشخاص السلبيين نفس الشيء يسوي لك ستريس. إذا أنت بالعمل حواليك ناس سلبيين، بالبيت، هالأمور كلها، هذا تؤدي إلى الطاقة السلبية، أيضا تساعد على ضعف الذاكرة. عادات غذائية سيئة مثل تناولنا للسكر والحلويات بكميات كبيرة، كما ذكرنا أنه في الحلقات السابقة موجودة على القناة. السكر ينطي طاقة سريعة للمخ، المخ يفرح بها، ولكن تختفي هذه الطاقة، والمخ يعني ما يكون عنده طاقة دائمة مفعلة لكي يساعد على وظائفه. الكحول، اللي يشرب كحول، هذا الشيء أيضا يؤدي إلى تسمم في الجسم ويؤثر على الخلايا العصبية، وتحاول الخلايا العصبية التخلص من هذه السموم، ولكن تحتاج لفترة طويلة من الوقت. عدم الشرب الماء بكميات كافية. عدم النوم طبعا يوجد ناس ما تقدر تنام لأسباب أخرى، ولكن الناس اللي ظل سهرانة على التليفونات وعلى الخلوي وعلى الفيديوهات، هذا يؤدي إلى ضعف الذاكرة، لأن أنت ما تأخذ قسط كامل من الراحة. والنوم العميق يساعد على إفراز هرمونات اللي تنظم جميع هذه الأمور. طبعا ونقطة أخرى، وجود الأجهزة الإلكترونية المحيطة بنا في كل مكان. حاول قدر الإمكان التخفيف من هذه الأجهزة الخلوية، وخاصة والإلكترونية في غرفة النوم. عندما تكون نائم خفف من استعمال هذه الأجهزة واخرجها من غرفة النوم. أحاول قدر الإمكان نشر الوعي، وأشكركم جميعكم على تشجيعكم لي. وفي الحلقة القادمة أتكلم عن الحلول التطبيقية والتمارين وجميع هذه الأمور لتقوية الذاكرة وزيادة تروية الدماغ بكمية كافية من الدم المحمل بالأكسجين. أحبكم بالله، وإلى الحلقة التالية.